السلام عليكم اصدقائي، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا دائما بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. غبرت عليكم هذه شحال ودابا جيت ندير معكم واحد الايس كريم. كما كتشوفوا الصورة كيبان مختلف، غادي تشوفوا معايا الطريقة والمقادير. اصدقائي هاد الايس كريم غادي نحتاجو فيه واحد لتر ديال اولالا، عندي باردة تكون باردة في الثلاجة، واحد الحك ديال نيسلي، جوج شاسيات نيدو، وجوج شاسيات فانيلا، وجوج ياغورت vanille، وواحد الروح ديال ال citron والقشور ديال ال citron حتى هما، وثلاثة المعالق ديال العصير الحامض او ال citron، وعندي الروح ديال vanille، وعندي شوكولا، وغادي نديروه بالدلاح. غادي تشوفوه غيجي زوين، وبالبطيخ حتى هو غادي تشوفوا الطريقة معايا. غادي نقي البطيخ او البطيخ ونديروه في مولينيكس كما كتشوفوا، ومن بعد غادي نزيد عليه شوية ديال الكريمة، نخدم الكريمة باش يتطحن لي. غادي نخليه على جنب وغادي نقي كما كتشوفوا دابا. غادي نقي الدلاح، غادي نحيد له العظم ديالو. ونخليه حتى هو على جنب. من بعد ما ندير الكريمة، حيت ضروري من نطحنوا هادشي خصنا نطحنوه بشوية ديال الكريمة. اول حاجة غادي ناخذ هاد ال bol وغادي ندير اولالا ديالي او اي كريمة عندكم. عندي لتر وجوج ديال شاسيات vanille وشوية ديال الروح ديال vanille حتى هو liquide، وغادي نخدم مزيان كما كتشوفوا. غنخدم بحال هكا، وغادي نزيد دابا نيسلي. هاد اللي كتشوفوا دابا هذا راه la base ديال la glace. ونضيف كذلك جوج ديال الياغورت كما كتشوفوا، وجوج شاسيات ديال نيدو حتى هما، او اي نوع ديال بودر د الحليب. نخلط كلشي مزيان. هذا هو la base ديالنا ديال الايس كريم او la glace. ومن بعد غادي نديرو اي نكهة اللي بغينا. الكريمة ديالنا صافي. دابا غادي نطحن البطيخ، غادي نزيد شوية ديال الكريمة فيه باش يتطحن لي كما كتشوفوا. ضروري خصنا نديرو شوية ديال الكريمة باش يتطحن لنا البطيخ او لا اي فاكهة درنا، سواء كانت l'avocat او ال mangue. l'avocat citronné كتجي زوينة، وال mangue حتى هو كيجي زوين. اي نكهة بغيتو ديرو. هذه هي la base. المهم la base يكون عندكم، والفاكهه اللي بغيتوها اللي حبيتو. دابا غادي نزيد شوية ديال الكريمة ونخدم بال batteur وصافي هي واجدة. غادي ندخلها ال frigo. طحنوا الدلاح، غادي نزيد شوية الكريمة كما كتشوفوا. ناخذ لكم اي نوع ديال الفواكه اللي بغيتو، سواء fraise، اي نوع ديال الفاكهة اللي عندكم. دابا غادي نزيد الكريمة ونطحن نخلط بال batteur. الا جاتكم خفيفة زيدوا الكريمة، انا عادي نبدلها في شي bol كبير، شي طاسه كبيرة، ونخشيها في المجمد. نقسم هاد الكريمة اللي بقات لي هنايا، غادي ندير هذا فيه ال citron. ال citron كيجي غزال غزال غزال، متشبعش منه. هذا ديال ال citron، 3 المعالق ديال ال citron ولا الحامض، والروح ديال ال citron، والقشور ديال ال citron حتى هما، وكنخلطوهم مزيان مزيان. والا شفنا مازال خصنا شوية ديال الروح نزيدو شوية ديال الروح، كيعطينا البنه زوينة. وصافي غادي نديرو في البواطه. انا جاني غير شوية، جاني ديال الدلاح كتار، ونديروه في المجمد. بقى لي الشوكولا هو الاخراني. غادي نحك شوكولا كما كتشوفوا ونخلط مزيان بال batteur. غيجيني حبيبات هكا في الايس كريم. الا شفت مازال ناقص نزيد شوية وندير في البواطه وندير مجمد. la glace ديالنا هو طلعنا من المجمد. هذاك الدلاح كان جاني مكلف في البواطه صغيرة، درتو في هاد الكبيرة. وعندي هاد les coupes هادو غادي ندير فيهم الايس كريم. نتوما فيما بغيتو تقدموهم على حسب اللي عندكم. غادي ندير دابا ديال ال citron هو الاولاني. غادي ندير في هاد الكوبه الصغيرة، غادي ندير واحد ال bol ديال الايس كريم، وغادي نزوق بالنعناع، وغادي نحك عليها شوية ديال le zeste ديال ال citron، وبالصحه. نقدموا la glace ديال الدلاح. الا شفتوه مازال خفيف ولا شي حاجة ولا فيه ثلج ولا شي حاجة، خدموه مزيان مزيان عاوتاني بال batteur ورجعوه للمجمد باش كيولي يشد راسو مزيان. دابا غادي نديكوريه بالدلاح، درت هاد الطريقة هادي، نتوما على حسب التقديم ديالكم، وشوية ديال بيمو اللي عندكم اولا اوريو ولا اي نوع ديال بيمو عندكم، وصافي. لو بغيتو تزيدو شوية ديال الكركاع بحال هكا، وبصحه. غادي نديرو البطيخ. على فكرة خصو يبات ليلة كاملة في المجمد la glace من نديروه، اولا اكثر من 6 ساعات. انا كندير ال bol مهنقره. غادي نزوق بشوية ديال pépites chocolat وشوية ديال الكركاع، وعيبقى لنا غير الشوكولا. غادي نديروه دابا مع بعضياتنا كما كتشوفوا. الشوكولا قبل ما ندخل المجمد درت ليه شوية الكركاع من فوق وشوية ديال مبشور ديال الشوكولا. انا درت غير بوله صغيرة هنايا، درت عليها شوية الكركاع وشوية ديال pépites chocolat، وبصحتكم.